حلمك انك تكون صاحب شركه وتحقق ملايين؟ ده بارت 3 من السلسله اللي بقول لك فيها ازاي تبتدي مشروع من غير ما تموت من الجوع. بعد ما اتكلمنا عن فكره المشروع ودراسه السوق، دلوقتي هنتكلم عن دراسه المنافسين. مين هم المنافسين؟ ممكن يكون حد عنده نفس فكرتك او بيبيع نفس المنتج، او حد فاتح محل في نفس المنطقه اللي انت فاتح او هتفتح فيها، او اي حد ممكن يكون بيستهدف نفس العميل اللي انت بتستهدفه. طيب والسؤال بقى، ازاي ادرس المنافسين دول؟ محتاج تعرف اهم 5 حاجات. 1. ايه المنتج باشكاله وانواعه واي تفصيله عنه، ده هيساعدك تعرف نقطه قوتك وضعفك والعكس. 2. سعره كام وهل هو قيمه مقابل سعر، ده هيساعدك تعرف كواليتي البرودكتس بتاعتك اذا احسن او اقل. 3. مين اللي بيشتري منه او التارجت اودينس اللي بيستهدفه، وده هيساعدك تعرف مين اللي انت ممكن توجه له البرودكت ده. 4. ازاي الناس بتعرفهم او بتسمع عنهم، هل بيعملوا كونتنت على تيك توك وسوشيال ميديا ولا بيسوقوا لنفسهم بطريقه ثانيه. 5. ايه الفرق بينك وبينهم وايه اللي انت هتقدمه زياده واحسن عن الباقي. من الاخر هدف الدراسه دي انك تعرف تسعر صح، تحدد هتكون مميز في ايه وايه الحته الزياده عندك، تتعلم من اخطائك وتشوف تجارب ليهم وتحاول تتجنبها، وبكده قربت تحقق حلمك انك تكون صاحب شركه وتحقق ملايين. واللي ما شافش بارت 1 و 2 هيلاقيهم في الهايلايتس على انستجرام وفي البلاي ليست على تيك توك ويوتيوب.